السلام عليكم حبايبي. طبعا هسه رايح للنجف. هسه ذبيت التيك تك بالجراج اللي وراي وننطلق. يا الله الفرحة اللي بداخلي لا تنوصف اخوان. ما اعرف ليش من انزل من التيك تك احس نفسي حر حر حر. يلا تابع تابع. وحيد وحيد واحد بغداد واحد. ويلي باع باع طويل اخوان، ما راح اقدر اصور هواي. اخ السلام عليك يا ابو الفضل العباس. هاي البخاخ الفوق الجو بارد طبعا هنا. شلونكم بهذا المنظر؟ لحم صلى على محمد وال محمد. الفاتحة تسهيل الامر ام البنين. حاليا بعد خيار. شوف الاسواق كلها. قعدنا شوي ارتاحنا تكسرنا. يلا شنو نكمل مشي؟ صور لكم اول باول. واحدة من علامات صبرك الجميل أن يراك الناس فيظنون أنك لا تمر بأي مشاكل في حياتك، أن يستوي حالة في النعمة والنقمة، فلا تحاول أن تثبت لمن حولك أنك تمر بالكثير من المشاكل، لكنك ترضى وتتحمل. لا تحاول إثبات أي شيء لأي شخص، يكفيك علم الله بك. جحسوني كم المشي. أنا طبعا القضية الفلسطينية، احنا علمنا وعلم فلسطين، والله ينصرنا وينصركم بحق هو الحسين. لكي لا تصدمك الحقيقة، لا تتوقع أن لك مكانة كبيرة في قلب أحد، لا تتوقع أنهم يبادلونك حجم حبك وتضحيتك لهم، ولا تعتمد على أحد في هذه الدنيا، فمهما قدمت لهم فأنت ستبقى قابلا للاستبدال عند حضور البديل، فظلك سيتخلى عنك في الظلام، والتراب الذي أتيت منه سيدفنك. حسون شنو محضر لنا أكل؟ شنو محضر لنا أكل؟ وكفو من المعزب. شنو بخدمتنا؟ والله خلينا نشوف شنو رضاعوا، ترى ماكو اذا ما تقوم انا ارقل لين حضر البث. مثل ما تشوفون اخوان حاليا اخر عن الضوء، خلينا نشوف. رضاوي عازمك على كباب. علاوي عازمك على كباب. كباب؟ حسون انت من البيت ما يصير تاكل. لكله لكله باع حتى على السبلت مالته ما يبين. وانا هسه والحمد لله والشكر راح نقعد يا علي. اخوان تعبانين تعبانين شوية يا ابوي. جماعة يحمرونا راقيلهم. انا راح اقعد بعد اشوف منو مراسلني شنو الترتيبات. انا راح انزل فيديو هسه. جيب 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 جيب. اويلي اللي معذبك حسون عمي. حلوزينيه حلوزينه حسوني. بس انا بس. هلا بحسون عمي، شنو مبدع انت؟ مبدع انت، شنو هاي؟ هسه حاليا راح نطلع. طبعا هسه اجينا الكورنيش، والجماعة اصروا يعني اصروا اصرار كامل انه يجون لهنا، حتى سبقوني، هاي علامة الجودة يعني. اخر شيء اذا ماكو كلش انا اروح ازور واحد وارجع. طبعا هسه هذا الكورنيش، هاي البحيرة زين، وهاي الاجواء ارضى، وهاي هنا مثل ما تشوفون العالم هنا منتظره زين، وهاي ذاك ابو البلم. هسه قاعدنا هنا راح ناكل كباب زين، وهذا الكورنيش ورانا زين، وهاي هنا الولد قاعدين، وراح نرجع وراها شاي هنا زين، وقبل نتوكل. شنو اوضاعكم يا ولد؟ علاو شنو وضعك؟ والله يعني اجواء حلوة. حلوة؟ شنو وضعك رضاوي؟ شنو وضعك حسوني؟ في مال الاخوان. هسه بعد ما ضربنا للعشاء رايحين للكوفه، اذا الله سهل لنا وراها اذا بينا حيل نكمل نروح نزور الامام علي، اذا ما بينا حيل نرجع للبيت باكر الفجر نطلع نزور. هسه راح نطلع. هسه الولد حياهم الله حياهم الله. يا الله يا الله، عساكم ما تعبتوا. عساكم ما تعبتوا. هسه ورانا شوفوا الكورنيش وهاي الترتيبات اخوان، ما اسولف لكم. طبعا انا من النوع بسرعة اعرق زين. وهسه رايحين على ليش ما تطلع شنو يعني مثلا طشيت وما تدري تطلع وياي؟ تطلع قبل وبعد ترى نشيل لك صوره. شعور جميل اخوان، شعور جميل. شعور اخ اخوان عشقي هيك اماكن تدرون. يلا نطفي نشوف جوا شكو ماكو. والله انا عم اتدرب على الصوت. مو صاعد كوري. شعور لا ينوصف، بس دخلت الباب. واو تعالوا. بس نظرة سريعة صراحة، أول مرة أجي. زين، اللهم صل على محمد وآل محمد. الله اخوان، اني هسه حاليا في صمت. صور لكم بعد، صور لكم. اول مرة طبنا، انا اول مرة طب هنا صراحة. خلينا نشوف. السلام عليك يا هاني بن عروة. هاني بن عروة وراي، هاني بن عروة. هسه قدامنا مسلم العقيل، طب نزوره. يلا امشي. طبعا هسه وصلنا للبيت. السلام عليك يا امير المؤمنين. طب وحده بوحده احرقكم شوي شوي. هاي هنا هوسه هم، خلينا نشوف شكو. اخ يلا. محمد وآل محمد. تغسيل وتكفين الإمام علي. ها؟ تغسيل. صل على محمد وآل محمد. صل على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. شنو هاي؟ شو مسدود؟ طبعا هاي صاديها. ايش تطفر؟ مسدودة. البير. صبر البير. هذا البير هم مسدود. ولك لا يوقع الجهاز. ما مسوي للنسوان. النسوان. شنو قدامي؟ موسى بن جعفر الكاظم. هذا مي الإمام علي. طبعا كلش ضوجوني، الطريق كله يتمضحكون وسالفتهم تعبانة. تمار صار وراي زين بحيث تعبوني. هذول هم راح اتوكل اطب ازور ميتم تمار زين، لان انا قضيت صراحة. احتمال ارجع للبيت، ارجع يم بيت حسوني زين. ثاني يوم نطلع نروح نزور الامام علي بن ابي طالب زين، ونرجع للبيت. راح نطب لي جو هسه. ميتم التمار وراي. طالعين. صراحة نسيت ما صورته انه قبل لا تطب الميتم التمار ما عندهم امانات، كياسة حاطين لك هنا تحط بيها تكرم نعولتكم وتدخل لجوه انت وعلاقتك تطب لجوه، تكمل يعني دقائق تكمل وتطلع. على كيفك حبيبي. لا طبعا هسه حاليا انا وحسن بقينا ما اعرف الوضعية شنو يردون الجماعة، ما ادري، واحد يريد يتونس، واحد ما ادري وين يريد يروح زين. ف ننطلق. ذول يحوسمون. اكثر اثنين مسختشيه ذولا. هذا وهذا، هذا من هذا، هذا منا. شو تقول حسوني؟ كله صحيح. كله صحيح وشفت انا انت. راح ناخذ لنا الغراض. يعني اظل اصرف عليكم انا؟ يعني اظل اصرف عليكم انا؟ لا لا لا، البطل مالتنا زين. يعني احنا ما جاي العب ما هسه حسوني، انا حسوني قاعد نرتب الاستقبال، لازم نرجع المكان مثل ما كان نظيف واحسن. هاي شغله. الشغلة الثانية ان شاء الله كل سنة نعود نقعد مثل هاي القعدة، مثل هذه الاجواء، وان شاء الله العودة يا رب. اكيد هواي ناس يحبوني واكيد هواي ناس يكرهوني. زين، هالموضوع قلت لكم بعيدا عن المراهقة، الموت حق على الجميع. زين، فمن ساعة قبل شوي كنا نسولف على موضوع الموت وكذا وكذا، يعني المهم فاجا صار الموضوع الوصية وهيك بيناتنا وكذا. طبعا احنا مواضيعنا كلها ما بيها حظ، ماكو شغله نستفاد من عندها. زين، بس خليني اعطيكم الزبدة، ما اريد اطول عليكم. الموضوع وما بي، اذا جاي تشاهدون هذا الفيديو واني صاير لي شيء ميت لا سامح الله من بعد عمر طويل، الموت حق الجميع. اعرف هواي ناس راح يزعلون من هذه الكلمة. زين، انا كلش احبكم، واعرف هواي ناس راح يتونسون من يشوفون احكي هيك، بس عبالهم انه اني بأسوأ حال. لا لا والله، اصلا كل زيارة اجي اني طاقة غريبة عجيبة. اذا جاي يشاهدون هذا الفيديو وانا صاير لي شيء، انا ميت، اتمنى من عندكم تترحموا لي، اتمنى من عندكم تترحموا لي، ويا ربي ان شاء الله اكون بصمة تمره بحياتكم، فد شيء حلو بحياتكم. بس هذا اللي اقوله، وبرول الذمة، اريد من عندكم تبرول الذمة كل شيء يصير. فشوف جزء بعد ما انزل هذا الفيديو عقبه الموت حق. زين، فبهذا اليوم خاف مثلا اني تعب الحكاية كذا، برول الذمة بهذا اليوم، واني كلش احبكم، وان شاء الله اني مستمر الى ان الله ياخذ امانتي. يلا نكمل، نروح نزور نتوكل كربلاء. هاي نظرة أخيرة، ويلا نتوكل نروح نزور. طيارة اخوان، طيارة اخوان، طيارة، أول مرة أشوف طيارة. طبعا ما لحقت أصور لكم، يعني احنا بالطريق، فاحنا حاليا راح نوصل. خلي نتمشى بعد قدام. السيد محمد باقر الصدر. تجاوزك لشخص مؤذي بحياتك أعظم انتصار، انسحابك من وضع لا يلائمك ولا يريحك نفسيا ليست أنانية، انعزالك بمساحتك الشخصية بعيدا عن دائرة العلاقات لفترة لا يعني أنك وحيد أو جاحدا للعشرة، كلها تندرج تحت خانة من أحسن أنواع تقدير الذات، وأنت دائما تستحق الأفضل. راجعت حوسم مع الوجه صاير فيه دماوي. زين، خليني اراويكم ايش قد هم بعيدين عنا اللي قدام قبل لا يجون علينا. هاي البوابة اللي ورانا، وهذا الوادي صار قدامنا، راح نطب له. حاليا وصلنا المقبرة، راح نطب لجوا. اخ، نروح سمير صبيح. احنا ما جايين القبر سمير على مود تصوير، على مود نطش غيرها، لا، احنا محبة بهذا الرجل، محبة بهذا الكبير، حتى الكبير قليله بحقه يا اخي، اللي ما سامعه يسمعه، اسمعه اسمعه وشوف قلبك شلون يبكي، يعرف جاينا. زين، فهذه هو ولد المحبة بقلوبنا بقلوب غيرنا، لا اكثر ولا اقل، بس للملاحظه يعني. زين، واحنا ذيك السنة هم جينا وهم صورنا، فالتصوير لا يعتبر لا لبالكم ولا عود على مود يصعد الفيديو ولا غيره. وانا اصلا كل سنة اذا ترجعون للحساب، كل سنة احنا نجي زيارة النجف ونوثق هذه الزيارة منا لحد ما الله ياخذ امانته، لحد ما هنا نندفن. زين، خاف يعني يجي ببالك رايحين السمير صبيح على مود نصور ما ادري شنو، يسعدنا حساباتهم ما ادري شنو. الحمد لله والشكر، قاعد اقدم محتوى بالتيك توك. زين، الحمد لله والشكر. زين، فرجاء شيلوا من بالكم هذه الفكرة. عندنا القبر سمير. امشي تعال. وصلنا للمقبره. اصبر علامة. حمل الموت. السؤال شنو هو؟ قلت لهم اخوان هسه هذه المقبرة اكبر مقبره بالعالم، ايش قد ناخذ وقت حتى نقرا الفاتحة القبر قبر؟ سنة. ايش قد تتوقعون؟ سنة. هذا السرداب اخوان. السلام محمد وآل محمد. تعال تعال بس همون. إن الرخيص إذا وجد البديل أنكر الجميل وتخلى عنك، أما الأصيل فلن يتخلى عنك مهما كان البديل جميلا، فكن أصيلا ولا تكن رخيصا. أكبر مقبرة بالعالم. الله يرحمكم جميعا، الله يرحمكم. هي طبينا بشارع، الشارع ما ندله وما نعرفه، راح اراويكم نبذه من عنده. انا قلت ما اعرف، بس شو بتعرفه؟ شارع زين العابدين هذا. شارع زين العابدين هذا. طبينا لي جوا، راح نحط الحقائب هنا، نطب نتوضى ونطب نزور. طبيت توضيت هسه، وهسه راح اروح ادخل جوا ازور جماعة قدامي، بس حسوني بقوا وياي. ضيعناهم اخوان. علاوي كنت احنا نظل ندور عليك؟ الله على محمد وآل محمد. يا الله. اللهم صل على محمد وآل محمد. يا علي دخيلك يا علي، يا علي صلوا على محمد وآل محمد. محمد وآل محمد. يا علي. آل محمد. إن شاء الله كل من عنده حاجة مقضية إن شاء الله. زريت واندعيت للكل بدون استثناء. إن شاء الله حواجبكم، إن شاء الله حوائجكم كلها مقضية. سمعت والحمد لله. وهسه راح اطلع لان الولد تيهتهم. زين. وان شاء الله كل سنة واحنا من عواد هذه الايام. ان شاء الله حوائجكم مقضية وكل من عنده حاجة ان شاء الله مقضية. ان شاء الله التوفيق والرزق للجميع يا رب. كملت خليني اروح ادور على الولد. زين ما اعرف وين. شنو يتامى؟ ما يتامى. شوف هذاك انتهى، هذا مو مال مشي اصلا. هسه حاليا احنا راجعين الضاوي سوى سفره سفوري طنقر وراح. زين واحد كربلاء، ثلاثة كربلاء. نص الحرب قاعد نشرب شاي. تفضل استاذ علاء. تشوف استاذ علاء؟ استاذ علاء تشوفني؟ خابرني استاذ علاء. ذيك السنة قعدنا وطقطقنا صور، راح احط لكم صور من اللي طقيناها هنا. زين؟ شوفوا الفرق بين قبل وبعد، وان شاء الله. شو قبل ايش قد؟ مو السنة اللي راحت، قبلها. وحتى يمكن قبلها. لا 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 لا، بس مو هاي راحت ذيك قبلها. ايه نفس الشيء حتى ما غير. ايه اخوان اشترينا هذن، كل واحد وحده على طلع مالتك. كل واحد وحده. زين هاي بنصها قرآن، السنة تجي نجيبها ويانا تطلع بال vlog، وهذا راح احطه بالفيديو ان شاء الله اذا الله خلانا عادلين السنة تجي سنة 25 ونشوف يا هو اللي يحافظ على هذا القرآن او هذا القلادة. زين خلينا نشوف من اكثر شخص يحافظ فينا على الشغلة، شو تقولون؟ تحدي بيناتنا ما ادري ايش. حسن راح يروح شنو؟ لا راح يروح. يلا وصلنا. غير حتى يصير عندهم خبر يعني؟ يلا في امان الله. روح الله ياخذ عليه البوس واحنا سلامة نسلم. هسه الكراج. هسه صعدنا. سيارة. شو هلا، شو ما عجبك الوضع؟ شي مو زين. شو مو زين؟ شي مو مريح. الكشين حبا تقول. هاي تنغمها بالسيارة انا وعلاوي. يا يابا يا ابويا، السايق مالته ما بدوشي من كل الحديد، المقاعد مالته الكشنات لاصت علينا. بس انا وصلت للجراج بعد تعب ونعسان. يلا في امان الله.